ديما كنسمعوا بلي المغاربة ماشي مزيانين والنصارى عندهم سمعه خايبة علينا، ولكن بالعكس واحد السيد يقدر يكون مثال زوين لينا وتثبت العكس ديال هذا الشيء. قصة نجاح ديال مليونير مغربي اللي بدا من والو ودابا كيملك وحده من اكبر الشركات في اسبانيا. عثمان الكثيري في 2023 تصنف كافضل رجل اعمال في العالم. من الدار البيضاء مشى يكمل قرايته في فرنسا حيت الام ديالو كانت من تما. من بعد انتقل لمايوركا باش يعيش فيها، وتما اسس اول شركة ديالو كان في عمره 26 عام. كانت السمية ديال الشركة Logic Auto، كانت متخصصة في البيع ديال السيارات، ولكن الحاجة اللي كانت كتميزها ان السيارات كانوا كيتكراو في نفس الوقت، وهذه هي النقطة اللي كانت كتميز الشركة ديالو وخلاتها تزيد في المبيعات اكثر، حيت كانوا الناس كيكريو ديك الطوموبيل ومن بعد ما كتعجبهم وكيولفوا عليها كيشريوها، حيت اسبانيا عندها تسهيلات كبيرة في الكريديات. الحاجة الثانية اللي كانت كتميز الشركة هي ان السيارات واخا كانوا مستعملين نقيين بزاف بحال الا جداد. العام الاول قدرت الشركة تبيع اكثر من 680 سيارة بموارد اللي بسيطة، بحيث الشركة كاملة كانوا خدامين فيها غير جوج ديال الناس. من بعد 4 سنين قدرت تبيع الشركة 6000 سيارة، والشركة اللي لحد الان باقا متواجدة في مايوركا بدلت السمية ديالها Logic Automoción اللي ولات غير فرع صغير من الشركة الكبيرة ديالو OK Mobility. كل عام كيزيد في scaling وكيتزادوا المبيعات ديالو وكيتوسع في بزاف ديال الدول، وفي عام 2024 قدر يتجاوز ال revenu ديال الشركة ديالو اكثر من 550 مليون يورو. وهذا مثال خصو يخليك تامن بداك الشيء اللي في عقلك وتقدر تحققه، وحتى حاجة مستحيلة. نتلاقاو في فيديو جديد. adiós.